من هيت. من هيت؟ شو تشتغل انت؟ شيف كيك وحلويات. شيف كيك وحلويات. شيف كيك. صار لك ايش قد شيف انت؟ صار لي 14 سنة بالمصلح. 14 سنة وش قد عمرك انت؟ عمري 28 سنة. بديت ماني صغير يعني، وانا طفل. طموح وحققت. طموحك انه وصل شيف كيك؟ الحمد لله، ترى فن هو لا بالك. الكيك فن؟ الكيك فن، عندي استعداد انحتك بالكيك، ولو انت كيك. فدوه لعمرك. على راسي. الله يخليك. يعني سوي هاي الشغلات الكيك بالنحت وغيرها والقص والاشياء. الحمد لله عندي شهادات خبره يعني دوليه. حلو. وانت عندك محل؟ لا والله تشتغل. ان شاء الله الله يرزقنا بمحل. ان شاء الله الله يرزقك بمحل. طموحك صار الشير. الحمد لله. طموح ثاني افتح معمل ان شاء الله، وافتح وادخل على الساحه. قد راتب الخلفه وش قد يوميه الخلفه مال الكيك؟ عاليه. ايش قد؟ عاليه عاليه كلش، بس قلت لك حاليا انت حطموه العماله الاجنبيه. ايش قد راتب؟ خير من الله، بس قلت لك اللي دي حطمها العماله الاجنبيه صراحه. دمروكم كلش. مو هي المفروض، هي كقانون دوليا يعني المفروض شويه احط الفيزا، افعل قانون اشوف المخالفين اللي داخلين. منو اللي قام ينافسكم هسه حاليا بالعماله؟ سوري، لبناني، بالضبط، بنغلاديش. باشا المبدا شنو؟ المبدا انه اليوم انت الحكومة اللي جات طبعا على راسي كلهم، بس انه قصدي ما تتفعل قاعدة الفيزا اللي دا يدخلون تهريب وهاي الشغلات، هي هل دا تنافس؟ يعني يجيك واحد داخل هيك كلك فيطب يشتغل بأي شيء، المهم يغبي نفسه. هذا المبدأ. خير ان شاء الله. هيك شلون؟ والله هي حلوة بيك. الله يعزك. على راسي وحلوة بقناتكم الجميلة. انت الجميل، خدماتها شلون هي؟ والله ماكو اجمل منها الصراحه، ناسها طيبين امانه. شوف انا ساكن ببغداد تمام، والحمد لله مسافر. بس انت حاليا ساكن ببغداد؟ لا لا، يعني اشتغل ببغداد. ايه شغلك ببغداد؟ ايه اصلي هنا واهلي هنا. ايه تمام، بس امانه الله اطيب من هيك ناس ماكو. اللهجه مالتهم قريبه عن زين. بالضبط. ايه؟ اطيب من هيك ناس والله ماكو، والخيرين بوجودك ان شاء الله وامثالك، والله الحمد لله والشكر. اللهجه مالكم قريبه على اللهجه المصلاويه؟ مو انا اصلا قلت لك اياها، احنا اهل دليم ونطعم على كبيسي قوالي كبيسات. اي أيوة والله. الله يحفظكم ويحفظ كل العشائر. الله يعزك ويديمك ويحفظك، تاج على راسنا. سالم راسك. ويوفقكم انت وعلى قناه سامره ان شاء الله. حياك. ويديمكم بالعكس، جزاكم الله على خير على جهودكم الطيبه. خدمتكم احنا. الله يحفظك. خدمتكم.